مشاهدي الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم على هواء مباشرة في هذا اللقاء الخاص. وبداية جمعة مباركة وكل عام واليمن بخير. احتفل الإصلاحيون ومن معهم من المحبين والمؤيدين لفكره الوسطي والمناصرين لعمل السياسي السلمي بالذكرى 23 لتأسيس التجمع اليمني للإصلاح، الذي كان تأسيسه كما يرى الكثير علامة فارقة في الحياة السياسية. وأكد سياسيون أن تجربة الإصلاح فريدة ونوعية أثرت الحياة السياسية والديمقراطية في اليمن، خاصة بعد عام 2007، وأن مشاركته في تكتل أحزاب اللقاء المشترك مثل تجربة فريدة في المنطقة العربية. كما أن ما حدث بعد ثورة 11 فبراير 2011 تحتم على الإصلاح أن يعيد تقييم الذات ومراجعة خطابه السياسي والإعلامي، كونه حزب له جذور وتاريخ ورؤية ومنهج ورجال وعتاد وأهداف وخطة، حزب يمتد فوق خارطة كل اليمن الموحد. وهنا نضع عدة تساؤلات: ماذا يعني مرور 23 عاما على تأسيس التجمع اليمني للإصلاح؟ لماذا تشن حملات تشويه ضد الإصلاح؟ هل صحيح أن الإصلاح هو من يحكم اليمن اليوم وأنه يسعى لأخوانة الدولة كما يتهم خصومه؟ ما هي رؤية الإصلاح لحل القضية الجنوبية ولشكل الدولة القادم؟ هل هو مع وحدة اندماجية لا مركزية، أم مع دولة اتحادية بعدة أقاليم، أم مع الفيدرالية؟ ما طبيعة علاقة الإصلاح بالرئيس هادي؟ وهل إصلاحه مع التمديد لفترة رئاسية جديدة؟ ولماذا عاد الحديث عن التمديد بعد التأبيد كما يتساءل البعض؟ ما هو مستقبل اللقاء المشترك في ظل مخرجات الحوار الوطني؟ وهل نحن أمام تحالفات جديدة؟ ماذا تمثل الانتخابات البرلمانية القادمة للإصلاح إذا ما تمت في موعدها؟ هل ما جرى في مصر من انقلاب عسكري قد يؤثر على ثورات الربيع العربي؟ ما طبيعة العلاقة بين الإصلاح والدول العشر الراعية للمبادرة الخليجية؟ الإصلاح وموقفه من مخرجات الحوار الوطني والقضايا الشائكة على الساحة الوطنية نناقشه على الهواء مباشرة وفي لقاء خاص لا تنقص الصراحة وحصري على قناة سهيل مع الأستاذ محمد عبد الله اليدومي، رئيس الهيئة العليا للتجمع اليمني للإصلاح. أستاذ محمد، مرحبا بك في هذا اللقاء. حياك الله يا أخي. الإصلاح ومسيرة الإصلاح الطويلة على مدى 23 عاما، الإصلاح وكيف يرد على شبهات كثيرة تثار الآن في الشارع، ويكاد يكون هو الحزب الوحيد الذي تثار ضده أو تشن عليه حملات تشويه. موقف الإصلاح أيضا من القضايا الساخنة والشائكة على الساحة الوطنية، القضية الجنوبية، قضية صعدة، شكل الدولة، هوية الدولة، هذه قضايا كثيرة. أيضا نتطرق إلى ما يحدث في بعض دول الربيع العربي، ثم نعود إلى اليمن نتكلم عن الإصلاح والانتخابات. بداية، ماذا يعني لكم ذكرى مرور 23 عاما على تأسيس التجمع اليمني للإصلاح؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اسمح لي أخي الكريم أولا أن أعزي نفسي وأعزي الشعب اليمني بكامله لما حدث اليوم في شبوة من مجزرة مؤسفة ومزعجة ومؤلمة لكل يمني، والتي استهدفت أبناءنا في القوات المسلحة والأمن في محافظة شبوة. كما أعزي جماهير الإصلاح والشعب اليمني، ونحن في الذكرى الثانية لمجزرة كنتاكي وجمعة الكرامة وغيرها من المجازر التي لحقت بالثوار اليمنيين ثوار 11 من فبراير 2011، والتي ذهب ضحيتها أكثر من 2000 شهيد. نسأل الله عز وجل أن يتغمدهم بواسع رحمته وأن يجعلهم في عليين.
وأكثر من 20,000 معاق وجريح. نسأل الله عز وجل لهم الشفاء، كما نسأل الله عز وجل لأهاليهم وذويهم الصبر والسلوان، وأن يخلف عليهم بخير. التجمع اليمني للإصلاح يعني لنا الشيء الكثير، فهو نتاج نضالات مستمرة للشعب اليمني منذ الأربعينات. الشعب اليمني يقاوم الظلم والاستبداد والتوريث منذ الأربعينات والخمسينات، والتي توجت نضالاته بثورة 26 من سبتمبر و14 من أكتوبر. تعني لنا هذه الذكرى ماض علينا أن نعتبر به، وحاضر علينا أن نبنيه، ومستقبل نطمح إلى تحقيقه في صورة أفضل مما نحن عليه الآن. طيب، الآن 23 عاما على عمر التجمع للإصلاح، هناك جيل جديد لا يعرف كيف جاءت فكرة تأسيس الإصلاح. يعني نتكلم عن المحور الأول عن نشأة والتأسيس، ثم ننتقل إلى المحور الآخر. كيف بدأت أو بدأ نشأة أو مسيرة الإصلاح أو تأسيس الإصلاح؟ قبل قيام الوحدة اليمنية المباركة، وصلت الحركة الإسلامية في عملها ونضالها إلى أن وجدت نفسها قبيل الإعلان عن الوحدة اليمنية أنها في حاجة إلى الإعلان عن نفسها بشكل أوضح لا يتصادم مع الدستور اليمني في ذلك الوقت، والذي يحرم الحزبية ولا يجعلها تعمل تحت الأرض كما كانت، وإنما وجدت أنه من الأفضل لها أن تعلن عن نفسها. ودارت حوارات داخل الحركة الإسلامية، ووصل الجميع إلى ضرورة الإعلان عن ما سمي في ذلك الوقت بالتكتل، أن يكون هناك كتلة وطنية تجمع شتات اليمنيين في كيان واحد. فيما نحن نبحث هذا الأمر، جاءت الوحدة، وجاءت مرحلة الإعلان عن العمل السياسي، وجاء الدستور الذي يقر العمل السياسي، وخرجت كل القوى السياسية إلى حيز الوجود، سواء ما كان يعمل بشكل سري في المحافظات الجنوبية أو ما كان يعمل بشكل سري في المحافظات الشمالية. وكنا قد أعددنا كثير من قضايا اللوائح والرؤى، فما إن أعلنا عن أنفسنا باسم التجمع اليمني للإصلاح لو كنا شبه جاهزين للإعلان عن هذا التجمع وهذا المولود الجديد الذي أعلن في 13 من سبتمبر عام 1990 ميلادية. كأول حزب أظن بعد قيام الوحدة اليمنية وكان الإصلاح تأسس. أعلنا عن أنفسنا نحن لا أستطيع أن أقول نحن أول حزب، لكننا أعلنا عن أنفسنا وغيرنا أعلن عن نفسه. طيب أستاذ محمد، يعني يتساءل كثير وبالذات فئة الشباب وهم كثر في الإصلاح، أين دور ومكانة شباب الإصلاح في الإصلاح، خاصة أن بعد متغيرات قيام ثورة 11 فبراير 2011، والذي كان لشباب الإصلاح رجالا ونساء دور بارز في قيام الثورة. هل حظي الشباب في الإصلاح بدور كبير في مسيرة الإصلاح، في قيادة الإصلاح؟ الذي يسير العمل في التجمع اليمني للإصلاح في جميع المحافظات بلا استثناء هم الشباب، والعمل الحزبي والعمل السياسي
والعمل في صفوف التجمع اليمين الإصلاح يعطي الشباب سواء كانوا ذكورا أو إناثا، يعطيهم حقهم الكامل في المشاركة في إدارة هذا التجمع. والعمل التنظيمي غير العمل في مؤسسات الدولة. العمل التنظيمي يقوم به أناس في كثير من الحالات يكونوا يعني يكونوا مغمورين لا يعرفون يعني. والعمل يبتغى به وجه الله عز وجل أولا وأخيرا، ثم خدمة هذا الشعب الكريم الذي نحن جزء منه. فالشباب اليمني المنضم للتجمع اليمين إصلاح يأخذ حقه كاملا بلا نقص. طيب، وماذا عن المرأة الإصلاحية؟ هل حديث إذن بحقه في الإصلاح؟ نفس الشيء. ما أتكلم عن الشباب والشابات، الرجال والنساء، والسير التجمع اليمين إصلاح وخط سيره يشهد على ذلك أن الجميع يعمل بروح أخوية وبتضحية كاملة ابتغاء مرضات الله عز وجل أولا وأخيرا، ثم خدمة للشعب اليمني. طيب، هل سيشارك شباب الإصلاح، نساء الإصلاح الآن مثلا في الانتخابات القادمة كقيادات مرشحة في الانتخابات البرلمانية سواء كانوا رجال أو نساء؟ هل سيكون لهم سيتبعوا موقع أيضا قيادة الإصلاح؟ لأنه يقول معظم دوائر الإصلاح يعني كلهم فوق 50 سنة تقريبا في الإصلاح، والناس قاموا بثورة من أجل أن يكون لهم أيضا دور بارز في الذين قاموا بالثورة لم يقوموا ابتغاء يعني تحقيق هدف بسيط أو أناني. الذين قاموا بالثورة قاموا وضحوا من أجل رفع الظلم عن هذا الشعب اليمني. هذا هو الهدف الحقيقي يعني. وقضية الانتخابات ما ستفرزه مؤسسات التجمع اليمين إصلاح من أشخاص أو من شخصيات للانتخابات القادمة هذا عائد وراجع لمؤسسات التجمع، ولا أستطيع أنا شخصيا أن أحدد، لأن القرار في التجمع اليمين الإصلاح ليس قرارا فرديا ولا مزاجيا. القرار قرار مؤسسات. هناك مؤسسات للتجمع اليمين الإصلاح سواء في أمانة العاصمة أو في بقية المحافظات، من تفرزه هذه المؤسسات لكي يمثل الإصلاح في أي عمل خارج إطار الإصلاح يعني يصدر عنها وليس عني أو عن أي شخص آخر. رجل أو امرأة؟ رجل أو امرأة، نعم. في أي انتخابات قادمة؟ هذا أمر عائد للتجمع اليمين الإصلاح، نعم، ومؤسساته. طيب.